اهلا بيكم بسلسلة فن الكونكريت. يلا نكمل النهاردة بقى ان شاء الله. هنبدأ نعمل ازاي نعمل قطعة عملي يعني. تمام، بشكل عملي. معاكم المدربة شيماء مدحت، مدربة الهاند ميد. اول حاجة هنفتح عشان نعمل القطعة دي اللي احنا اتفقنا عليها، اللي هي شبه دي بس بيضة. تمام، هنفتح الميزان من اون. تمام، وهنحط المعيار بتاع الجبس، بس هو طبعا ليه وزن، فهنعمل حاجة اسمها تير للوزن. تير اللي هو دي ليه؟ علشان خاطر زي ما انتم شايفين يشيل الوزن ده، عشان يبقى وزن الجبس بس اللي موجود على الميزان. بعد كده هنعمل ايه؟ ثانية اظبط لكم الاضاءة اكتر اهو. بعد كده هنعمل ايه؟ هنبدأ نوزن. دي وزنها 200 جرام، وهقول لكم طريقة تانية برضو للوزن لطيفة يعني. هنوزن الجبس 200 جرام. تمام، ثانية بس اشيل شوية. بعد كده هنعمل ايه؟ هنحطه كده على جنب، وهنبدأ نجيب المعيار بتاع المية وهنوزن الجبس. هو ضعف المية، فهنوزن 100 جرام. برضو هنعمل تير للوزن ونبدأ نوزن. تمام، هنحط بقى الميزان على جنب بعد ما نقفله. هنبدأ بقى نحط ايه؟ الجبس على المية. هنحطه بطريقة معينة. ركزوا بقى معايا في التريكس كلها، عشان كل التريكس دي هي اللي بتساعدكم ان انتوا تعملوا قطعة مثالية وما فيهاش عيوب كتير، او يكاد يكون ما فيهاش عيوب اصلا يعني. بصوا زي ما انتم شايفين كده بعمل ايه؟ بحط واحدة واحدة تدريجي، وبحاول احط على الوش كله بتاع المية عشان المية تمتص الجبس وتنزل بيه لتحت، فيبقى معانا سهل الدمج جدا بعد كده. خلصنا الكمية اهو. بصوا لسه بس ما تشربش كله، المية لسه ما تشربتش الجبس كله. فعشان كده بقى دي اهمية المعيار السيليكون، ان انتوا بتحاولوا تساعدوا المية ان هي تشرب الجبس كله بالطريقة دي، وبعدين تقلبوا خلاص. وبرضو هتساعدكم في التقليب، ان انتوا اي اسمها ايه، تكتلات، هتعرفوا ان انتوا تعملوا كده فايه، فتشيلوا اي تكتلات، تدمجوها يعني. هنقلب بقى كويس جدا. خلاص دمجنا اهو كويس. هنجيب بقى البوت بتاعنا يكون ناشف ومغسول كويس، ونبدأ نرشه بالايه، بالكحول يعني. هنبدأ بقى في عملية الصب. ركزوا برضو في التريكس بتاعة الصب. بنعمل كده، شايفين؟ حبة حبة. الحركة دي بتساعد ان الجبس يوصل كويس جدا لقاع القالب كده، وما يبقاش فيه ايه، فقاعات يعني، عشان يطلع مظبوط. زي ما انتم شايفين بنحط تدريجي. خلاص قربنا اهو نخلص الكمية. تمام، وانس ان احنا خلصنا الكمية هنبدأ بقى ايه، نهز القالب نفسه. بصوا يفضل اي زوايد بنشيلها، لو حاسين ان في زوايد نشيلها
علشان بس ما تقرفناش وتتعبنا في الصنفرة. الحركة دي بتساعدنا انه اي فقاعات في الجبس اللي حصلت اثناء التقليب ان هي ايه، ان هي تطلع لفوق وتطلع وخلاص تمشي يعني. وفي الاخر خالص بنرش تاني كحول يعني. فخليه جنبنا عشان ما ننساش اي خطوة من الخطوات بتاعتنا. بصوا حاول اوريكم، يعني بيبقى فيه بابل قليلة قوي، هي دي اللي احنا بنطلعها. بصوا بقى لما كل التريكس والخطوات بتبقى صح بيبقى السطح املس، اللي هو اصلا القاع لما نيجي نقلبها. هوريكم بقى في الفيديو الجاي ان شاء الله ازاي ان احنا بنطلع القطعة يعني من القالب بشكل صح. خلاص خلصنا الافراغ، بنعمل ايه؟ بنبدأ ان احنا نرش كده. وخلاص على كده ان شاء الله الفيديو الجاي تابعونا، هنبدأ نوريكم ازاي بنطلع القالب لما بينشف شوية، ازاي بنطلع القطعة من القالب. تمام، اعملوا فولو للاكونت، ولو انتوا بتتابعونا على اليوتيوب برضو اعملوا متابعة للقناة علشان خاطر ان شاء الله تعالى تكملوا السلسلة معانا، لان احنا بنشتغل كل حاجة عملي قدام الكاميرا زي ما انتوا شايفين.